بونجور. التغذية البصرية من أكتر المواضيع المهمة لأي فنان أو أي مبدع في الدنيا. للأسف في ناس كتير ما بتعرفش إيه هي التغذية البصرية وإزاي تعملها. لو أول مرة تشوفوني، أنا منى مصطفى، رسامة كتب أطفال ورسم ديجيتال، وأكتر حاجة بحبها إن أنا أتكلم عن مشواري في تعلم الفن. في فيديو النهاردة هنتكلم عن يعني إيه تغذية بصرية، إزاي نعمل الموضوع ده وهيأثر علينا في إيه، ومنين نقدر نعمل تغذية بصرية. اول حاجه كده معنى تغذيه بصريه، وهي جايه من الكلمه نفسها، ان احنا نغذي البصر بتاعنا او النظر بتاعنا، بس طبعا مش بالمعنى الحرفي قوي ده. هو اكتر ان احنا نغذي عقلنا والذاكره بتاعتنا البصريه بحاجات تساعدنا ان احنا نرسم. زي مثلا كده، عارفين الممثلين لما يقعدوا يقولوا انا بقعد اتفرج على افلام كتير عالميه، افلام مستقله كتير، علشان اقدر افهم اكتر عن التمثيل. هي تقريبا من ناحية الرسم، احنا بنتفرج على اعمال فنية كتير وعن حاجات كمان بره الفن عشان تزود مكتبتنا البصرية، او يعني في عقلنا لو اعتبرنا ان عقلنا ده فيه زي مكتبة، فاحنا بنحط فيها مصادر للمعلومات او مصادر بصرية كده كتيرة علشان تساعدنا واحنا بنرسم. او هل التغذية البصرية دي لازم نجيبها من نفس نوع الفن اللي احنا بنقدمه؟ لا خالص. انا بالنسبه لي شايفه ان احسن تغذيه بصريه هي التغذيه البصريه المتنوعه، ان احنا نشوف ستايلز مختلفه لفنانين مختلفين، مش بس كمان رسم. ممكن نتفرج على افلام، ممكن نتفرج على فاشن شوز، ممكن نتفرج على ناس بتصمم حاجات مختلفة خالص عن الرسم. اي حاجة فيها ابداع تعتبر تغذية بصرية وهتجيب لنا افكار. الافلام والمسلسلات، الكرتون او غيرها، بس اللي فيها فن بجد، دي تعتبر تغذية بصرية عالية قوي، لان بيبقى فيها استخدام للالوان بطريقة مبدعة، فيها استخدام للاشكال بطريقة مبدعة، فيها استخدام للكومبوزيشن او التكوين بتاع الصورة بطريقة مبدعة. وطبعا ما ننساش الصور العادية او الفوتو العادية، دي برضو مصدر من مصادر التغذية البصرية اللي فيها تكوين وفيها استخدام للالوان. مصادر كمان مهمة للتغذية البصرية هي السوشيال ميديا، زي مثلا انستجرام، ان احنا نتابع فنانين كتير. زي ما قلت لكم، مش لازم من نفس المجال بتاعنا، او مش لازم من نفس الستايل بتاعنا. ممكن كمان نتفرج كتير قوي على بنترست ده يعني انا بموت فيه، حقيقي بموت فيه. كمان بيهانس هنقدر ان احنا نشوف فنانين، بس يعني بنتفرج على ناس بتقدم فن وبتقدم محتوى مبدع دايما، وبنشوف كمان البروسيس بتاعهم بيبقى عامل ازاي. فبيهانس ده يعني كنز حقيقي. مهم كمان ان احنا نفهم ايه اللي ورا الكرتون، يعني ما نتفرجش على الكرتون وخلاص، او نتفرج على الفيلم العادي وخلاص، لا نحاول ان احنا نشوف ناس فاهمة الالوان وفاهمة في الكومبوزيشن ويكونوا بيشرحوا الفيلم ده. في حاجات كتير استفدتها جدا من ناس بتحلل الافلام والسينما عموما، هم فاهمين في الصوره كويس جدا وفاهمين في الالوان كويس جدا، بيشرحوا الحاجه على الفيلم اللي بيترجم الموضوع ده بسرعه في الرسم. وطبعا المتاحف اكيد، والطبيعه بقى دي يعني التغذيه البصريه على حق. يعني الطبيعه بصفه عامه هتدينا تنوع فظيع، لان المشهد الواحد في الطبيعه بنقدر نشوفه بكذا اتجاه، ونقدر نشوفه بكذا اضاءه، ونقدر نشوفه في اكتر من فصل في السنه. فالمشهد الواحد في الطبيعه يقدر يدينا تغذية بصرية لا نهائية. واخر حاجة اجمع كل الحاجات دي، وان احنا نحاول نطلعها في الستايل بتاعنا في الرسم. هي كده كده مادام دخلت دماغنا هتتضرب كده في الخلاط في دماغنا، وهتلاقوها بتطلع لوحدها في الشغل بتاعكم. حقيقي مهما اتكلمنا عن التغذية البصرية مش هنقدر نديها حقها، وقد ايه هي أداة مهمة جدا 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 ان احنا نستخدمها وان احنا نستفيد منها في الرسم بتاعنا. اكتر القنوات اللي انا استفدت منها على اليوتيوب خارج مجال الرسم هما قناة استوديو عاكف. فهمت منها حاجات كتير خاصة بالصورة. انا ماليش علاقة بالسينما، بس لما بتابعه بفهم منه حاجات كتير خاصة بالصورة وخاصة بالكومبوزيشن بتاع الصورة. كمان قناة عمر ابو المجد انا بستفيد منها كتير جدا ناحية الصورة والالوان. كمان قناة الافيش، مع ان هي خاصة بالافيشات وخاصة بالفوتوشوب مش بالرسم، بس حقيقي انا استفدت منها كتير قوي. دايما في قناة الافيش بيتكلموا عن المنظور والنسب، انا حقيقي بستفيد من الموضوع ده. فحاولوا على قد ما تقدروا تنوعوا مصادر التغذية البصرية بتاعتكم. يا ريت تعملوا لايك لو استفدتوا من الفيديو ده، وتعملوا كمان سبسكرايب، وتعملوا فولو على انستجرام. عرفوني ايه المواضيع اللي تحبوا ان احنا نتكلم فيها بعد كده. اتمنى ليكم يوم سعيد. باي.